معكم فيديو جديد من مدينه جديده بيان سور. حنا دابا في الطريق لبرشلونه، كيف ما كتشوفوا برشلونه باقا ليها 15 كيلومتر. حنا دابا فوق الزد نفسهم كيف ما وعدتكم بيان سور. غادي يكونوا فيديوهات جداد وغيكون شي حاجه اللي جديده ونبدلوا الجو ديال كازا بيان سور. الوغ اليوم اختاريت انني ندير لكم ريفيو على واحد الكاسك اللي من اغلى لي كاسك في اجي في، واحد الكاسك اللي سميتو اجي في بيستا جي بي ار 2019 وينتر تيست. بيان سور غادي تشوفوا بانه غالي بزاف، ولكن داكشي الثمن اللي فيه كيستاهلو في الحقيقه، ولي كاركتيرستيك اللي فيه صراحه واعرين بزاف. بيان سور غادي تشوفوا كاملين هادشي هذا في هذا الفيديو هذا. 1500 اورو تقريبا 16000 درهم. ارجوكم بلا صياح. اول حاجه غادي نديرو، ما بغيتش نزرب عليكم كيف ما ولاتكم نقولوا لكم الكاسك ديريكتومون، ولكن غادي نجبدو دابا كاسك جديد بحال اول مره شريتيه. اول مره شريتي واحد الكاسك اللي حطيتي فيه 16000 درهم. بيان سور اي واحد تلاقيتي معاه بالناقه غايقول لك شحال الكاسك هذا، غتقول ليه 16000 درهم. بيان سور ما غاديش يشريقك. علاش؟ حيت قليل اللي عارف انه كاينين دي كاسك اللي كيوصلوا لهذا الثمن هذا، ولكن راك ملي كديرو في راسك راه كاين فرق كبير. كاين اللي غايقول لك لا وهذا غير كاسك، ولا السيكوريتي هي الاولى كيقول لك بزاف هذاك غير كاسك وما يستاهلش هذا الثمن كامل، وعلاش غادي نمشي نحط فلوسي في كاسك اللي الثمن ديالو تقدر تشري به اس ا 125 ولا تشري به موتور اخر جديد كاع بلاص ما غاتمشي تشري كاسك اللي بيان سور ملي غتشري موتور غتقدر تنفع به اكثر، ولكن الحياه ديالك ولا السيكوريتي ديالك اهم حاجه من انك تشري موتور. تقدر تشري موتور ما كيديرش كاسك، ولكن تقدر تطيح ب 20 اولا ب 30 تقدر توقع لك شي حاجه خايبه. دوكو الناس اللي كيشريو دي كاسك مزيانين راه كيخاف على الحياه ديالو وحتى في المنظر ديالو. بيان سور الا كنتي داير كاسك اللي داير بين 5000 درهم و 16000 درهم راه ماشي هو الكاسك اللي داير 300 درهم، راه باين الفرق وباين الثمن. الو اول حاجه غادي نديرو نبقاو في السيجو ديالنا بيان سور ونبقاو مع الكاسك هذا بيان سور اللي حقيقه انا كنت كنسمع عليه بزاف، وفي الحقيقه كنت شفتو شحال من مره، ولكن الحقيقه ما عمرني ما جربته. هذا هو البلان. الو غادي نحلوه وغادي نشوفو اش كاين. اول حاجه ملي كتحل كيعطيوك هاد البوكس هذا اللي ستوندار في الحقيقه. اي كاسك اجي في خديتيه كيعطيوك معاه هاد الكارطون وهاد البوكس اللي تكون فيه. الو اول حاجه ملي كتحل الفيديو كتلقى البيلوك. هاد البيلوك هادي انا عندي، ولكن كتركب من داخل جو بونس ديجا دوينا على واحد الفيديو. هاد البيلوك هادي كتحتاجها الا كان الشتا. كيف ما كتعرفوا ملي كتكون الشتا الا كنتي في طوموبيل او الا كنتي داير كاسك وكنتي كدوب بحال هكذا قدامك كيدبب، او لا كنتي في طوموبيل الجاجه ديالك كتدبب. هذا المهمه ديالو هو انه ما كيخليش الدجاجه تدبب. دوكو كتشدها كتحيدها كيف ما كتشوفوا. انا غنخلي لكم بيان سور دي فوتو صغار الا ما بانت لكم. هذه كتشدها وكتلصقها في الداخل ديال الدجاجه، وواخا تدبب ما كتبقى الدجاجه تبين مزيان، واخا اللي الفوق هذيك لا ديكوراسيون كتكون فوق تبان مدبه. الوغ هذه كتنفع مزيان في الشوق. كيف حنا جايين في الشتا كنصحكم ان الدراري كاملين اللي عندهم كاسكاج ياخذوا البيلوك حيت غادي تنفعهم بزاف. هذه كيعطيوها مع لي نورمالمون كدير واحد 300 درهم. المهم هذه فابور. ثاني حاجه هما هاد لي برودوي هادو اللي كيعطيوهم ليك باش تنقي الكاسك ديالك وباش تحافظ عليه باش انت شاريه بثمن غالي. المهم كيعطيوك معاه شي لعيبات اخرين حتى نحلوهم ابخي ونشوفوا البلان كيفاش داير. الو اهم حاجه واللي حنا حاطين على فلوسها هي الكاسك ديالنا اللي هو هذا. بيان سور هاد الفلوس هذا كيتعطى غير مع البيستا، ولكن كيتعطى مع لي كاسك اخرين، ولكن الكاليتي ديالو ماشي بحال ديال البيستا. هو هذا البيستا جي بي ار وينتر تيست 2019 تقريبا من احسن لي كاسك اللي خرجوا اجي في.
قصه كيفاش حتى رسموا هادشي هذا هو فالونتينو. كان مع واحد صاحبو اللي ديما كيرسموا بيه لي كاسك اللي كيلعب بهم فالونتينو. الا شفتوا هذا بهذا الديزاين هذا راه ماشي كاملين بحال هكذا، ولكن راه كاينين 3 كولور على اللي شفت انا. كاين واحد بحال وواحد بحال لا كولور اخرى، وهذا هو اللي لعب به فالونتينو العام اللي فات. الوغ كيف ما كتعرفوا فالونتينو اللي لعب بالكاسك 2019 نورمالمون. دابا حنا في 2019 هذا لعب به هو في 2018 ديكو حتى شي دوز به هو العام عاد كيخرجوا السوق باش كيديروا واحد ليديسيون لي ستوندار باش تباع عند الناس كاملين بحال هكذا. هذا كيبان لكم انه مرسوم باليد، مصوب واحد السيد اللي سميتو الدو اللي هو صاحب فالونتينو، وهو اللي اقترح هذا الديزاين هذا باش يكون شي حاجه سبيسيال، شي حاجه اللي مرسومه باليد. وكيف ما كتعرفوا شي حاجه اللي مرسومه باليد الا بقى كيعاود فيها بزاف ديال الحوايج ما يمكنش غتكون لا ميم شوز، فهمتيني؟ الوغ فالونتينو ملي صوبوا هذا قالوا كوم كوا خصهم يخرجوا واحد الديزاين اللي سبيسيال واللي غاديين يقدروا يطبعوه في كاع لي كاسك باش يبيعوه. اول حاجه هو كنشوفوا هاد لي ديزاين هنايا اللي كاملين تقريبا مخدوم بالايد وكيعبروا على شي حوايج اللي بزاف في الحقيقه. هنا كيف ما كتعرفوا هنا ديما 46 ديال فالونتينو، هنا كتلقاو الفير اللي في ديما، هنا بيان سور لا سيناتور ديال فالونتينو روسي، اي اللوغو ديال لا جي في اللي كتلقاو ديما في 3 بلايص. كتلقاو واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا اللي نورمالمون انا عندي بدامات. المهم لو كونتير غير هو كيدير ازيفي، انا اختاريت انني ندير بدامات. سو 40 كنلقاو جوج البلايص، كنلقاو وحده هنايا ووحده هنايا. كيف ما كتعرفوا لو ديزاين ديما كيكون بحال هكذا، ولكن هاد الديزاين هذا ديال الكاسك هذا اللي سبيسيال شويه. علاش 2019 لا كوميونيتي انترناسيونال ديال لي موطو خرجت واحد المونيغاسيون جديده اللي هي المونيغاسيون فيم، اللي هي كتطبق واحد المعايير جداد على لي كاسك ديال السيركوي. الوغ كاملين كتلقاو فيهم واحد المونيغاسيون اللي كتكون هنايا، اللي كاملين كتضمن لك انك ملي غتكون مشري شي هذا غتكون انك اوتوريزي تدخل به السيركوي. الوغ هاد لي كونديسيون هادو داروهم جداد باش يحيدوا اي مارك اخرى اللي ما عندهاش. وكيف ما كتشوفوا بزاف ديال لي مارك منهم شارك نيف اللي كانت دارت المونيغاسيون على كاسك ديالها جديد، ودابا ازيفي حتى هي خرجات بلي كونديسيون اللي دارت لا كوميونيتي جديده. بيان سور غادي ندوي على الجديد اللي جاب هذا الكاسك هذا واللي ديفيرون على الكاسك الاخرين. اول حاجه غندوي عليها هو انه كيوزن 1300 غرام، ديكو انه خفيف بزاف وخفيف على هذا اللي عندي بزاف. وهذا بيان سور باش بيلوط اللي هو فالونتينو يبقى مرتاح. وبيان سور اول حاجه غادي ندوي عليها هو السبويلر اللي تبدلات بيان سور اللي ولات بحال هكذا، ولكن بالنسبه ليا الا كان فيها الديزاين بحال هكذا نورمالمون كتكون اما كحله اما بيضاء اما كتكون في كولور اللي تقدر تمشي مع الكاسك. ولكن ملي كتكون بحال هكذا الا طاح ولا تهرسات ولا وقعت لها شي حاجه ديكو خصك تبقى تسنى شحال باش تاخذ هاد لا فيرسيون هادي. هذا هو المشكل اللي فيها، ولكن في الحقيقه الديزاين اللي فيها ديزاين زوين وجا مع الكاسك. بيان سور غادي ندوي على لونطري ديال الفونتيلاسيون هنايا كيف ما كتشوفوا. المهم غنقرا لكم بالكاسك اللي عندي بيان سور. هنايا نورمالمون كتحل من هنا وكتسد من هنا كيف ما كتشوفوا بحال هكذا. هادشي اللي كان شحال هادي، ولكن في الاجيفي بيستا داروا لهم واحد لاكوم اللي كتحيد بحال هكذا كيف ما كتشوفوا، كتحيدها وكتسدها. هي نورمالمون دابا الا كنتي معكاز بحالي راه غيبقاو ديما محلولين، سينو غادي ترجعها بحال هكذا وتخليهم ديما مسدودين. ولكن الحقيقه كيكون سخون. بون غادي ندوي على لي زونطري اللي هما 5 كما كتعرفوا. كاينين 3 هنا، 2 هنا ووحده هنا. اي بيان سور 2 ديال اللور هادو هما اللي كيدخلوا في البرد الداخل في الكاسك وما كيخليوش انك الا كنتي شاد الطريق ولا شي حاجه ما يخليوش راسك ديالك يسخن. اهم حاجه هي الفيزيار اللي كبروها شويه ولاو فيها 5 ملم، ما بقاتش كيف ما كانت نورمالمون كانت 3.5. الوغ هنايا لا فيزيون ديال البيلوت كتكون كبر وكتكون احسن، كتكون كما هو معروف
كيفاش كيتحل. الو عندك من هنايا شوف بحال هاد البوطون هذا كتطلع ديجا بحال هكا، وعندك الحق انك تخليها بحال هكا بلا ما تسدها. ديكو ملي كيكون بحال هكا تكون سهله بلا ما تفرق على داك البوطون اللي هو ديال لا سيكوريتي. ولكن اللي جديد واللي اول مره في لي كاسك في العالم كامل هو انه ملي كتاخذ الكاسك كتبقى فيه لا تصوير بلا ما تشري. كيف ما كتعرفوا الكاسك ملي كيخرج خاوي، خصك ضروري تشري ليه زاد التصوير. الوغ اول كاسك كتبقى فيه لا تصوير هو هذا، وهذا الشيو هذا اللي داروا هنايا اذا كان كيبان لكم بيان سور. هذا الشيو هذا داروه صراحه خصني نوريكم من الداخل. هذا تقدر تبقى ديال الكاس تشرب الماء ولا تشرب اي حاجه كيف ما كتعرفوا. مهم بزاف هذا. وكان بنادم بالنسبه لي انا غادي نولي نجبد داك التيو ونشرب ولا ندير اللي بغيت. كيف ما كتعرفوا اهم حاجه واللي ضروريه بالموتو جي بي هي كيفاش يتسد الكاس. اللي ضروريه واللي اوبليغاتوار هو بوكل دوبل دي اللي كيف ما كتعرفوا اللي حتى انا عندي بحال هكذا اللي كتسدها، واللي الحقيقه ملي كدير بحال هكذا وكتسدها الكاس ما عمرو ما يحيد لك مرات. ماشي ملي كتكون شي سكراتش ولا شي حاجه تقدر اكسيدون الله يحفظ ولا اي حاجه تقدر يطرف الكاس من راسك وبحال ما كنتي داير والو. هذا هو المشكل. الوغ هذه كيف ما كتعرفوا راه مهمه بالنسبه لي بيلوت ديال موتو جي بي وحتى الناس اللي غاديين ياخذوها بيان سور مهمه. بالنسبه للفيزير ديما كتكون بيضاء، كتكون ستوندار بيان سور. الا بغيتي تركب بحال هادي موجودين بالدربه كتحل غير هاد الخوت هادو كتحلو من راسك بحال هكذا كتركب الاخرى وها انت ترونكيل. الا بغيتي تزيد البيلون حتى هي كيبقى داكشي كول. الوغ اخر حاجه غادي ندوي لها هما لي طاي اللي ديسپونيبل. كاينين تقريبا كاع لي طاي اللي بغيتو. اكبر وحده هي اكس ال بلي طاي اللي بغيتو، ومن الداخل بيان سور كتبقى الداخل ديالو على راسك عاد كدير الكاست باش كيجي داكشي مقاد، وماشي كديرو كتسنى الوقت باش يتقاد لك مع لاطور ديال راسك. هذا كيتقاد من الاول وكلشي كيكون زعما كلشي في بلاصتو، ما كتحتاج زعما الوقت باش تولف عليه ولا شي حاجه. انا كيف ما كنبغي نقول لكم بانني كنتمنى انني نكون فتكم ودوينا بزاف على هذا اللي صراحه عجبني وما كرهتش حتى انا ناخذو. ولكن مالوغوزمون غادي نضيع هاد الديزاين هذا باسكو خصني ندير الديزاين ديالي. كنتمنى الحلقه تكون عجباتكم. كان معكم بدر الماس. الى عجبكم الفيديو بيان سور ما تنساوش لايك اند سبسكرايب. كان معكم بدر الماس من برشلونه. بيس اوت. الفرق بيني وبينك جاي كنشري اللايكس اشري وانا كنبيعو. جا باغي فيديو فيفو وانا باغي نزيد الكيلو باش تعجبتي سميتي في شي فيت غنجيو ليكو سالا الفيلم.